العشم مش كل الناس يجوز ليهم. في ناس تتعشم فيهم يعلوك وعلى راسهم تاج يحطوك، وفي ناس عشمك فيهم يقلل من قيمتك، وناس تتعشم فيهم عشان شايفهم منك وهم للخير كارهلك. فحرص 1000 مرة من ناس باينين حبايب ليك وهم مستنيين الوقت المناسب لبخ السم فيك. اتألمت كتير علشان اتعشمت في ناس ما تعرفش حاجة عن التقدير، وما خسرتش ياما الناس الرخيصة خسارتهم مكسب حتى لو كانوا أقرب مليك. اتوجعت شويتين بس اتعلمت إن قلبي الطيب النضيف ما كانش ينفع يكمل مع أمثالكم. وحقيقة الناس الرخيصة والقلوب المريضة والناس اللي مش تمام عمر عينيك ما هتشوفهم غير لما الظروف تكشفهم. وانا والله مش بلومهم، انا بلوم نفسي علشان كنت بشوف فيهم الخير وهم المصالح بتحكمهم والشر مالي قلوبهم. انا بلوم نفسي عشان ما سمعتش كلمة ابويا يا ما قال لي بطل تعيش بطيبة قلبك الزايدة. الحياة يا ولدي مش سيناريو الفيلم هتقدر تعيد كتابته من تاني او هتحط النهاية المناسبة ليك. الحياة مرة واحدة هنعيشها، فما تخليش الضحكة الكدابة تعكر ايامك. الجبان عمره ما بيقدر يواجه، بس بيبقى زي التعبان بيستنى وقت الضعف ليك ويبخ سمه فيك. بلاش تتعشم بزيادة حتى لو كان العشم عينيك شايفاه انه في محله. دوق الانسان 1000 مرة قبل ما الحلوة تقدم له، وان لقيت منه نكران المعروف بلاش تتعشم فيه ولا تزيده من حبك اكتر. حبك ليهم مش كفاية انك تقدم نفسك ضحية. اللي ما يقدمش نفسه وروحه ليك واللي يقارن اي حد مهما كان بيك ما يسواش تحن عليه ولا تحطه في حساباتك. الدنيا اعطيني من ثمرك قطعة اعطيك من بستاني وردة، بس وردة مش البستان بالكامل. فوق من غباء قلبك وسذاجة عقلك اللي بتخليك تحب وتتعشم في ناس ما يسووش جدعنها منك. بلاش تتعشم في ناس بتقلل بقيمتك حتى لو كانوا من لحمك ودمك.